بمحافظة الفيوم مع زميلنا بالتحديد علي عيسى اللي أجرنا هذا التقرير حول أنشطة محافظة الفيوم ومظاهر رمضان هناك. نشوف هذا التقرير ونرجع مع حضراتكم مشاهدينا الكرام. تلعب الجمعيات والمؤسسات الأهلية دورا هاما باعتبارها شريك أساسي في عملية التنمية، ومن هذا المنطلق تقوم حاليا عدد من الجمعيات الأهلية بمحافظة الفيوم بالاستعداد لاستقبال عيد الفطر المبارك من خلال إقامة عدد من معارض الملابس لتوفير ملبس العيد للأسر الفقيرة ومحدود الدخل والأيتام، وخاصة بالمناطق والقرى والنجوع الفقيرة والمحتاجة. يشارك في إقامة تلك المعارض فريق من المتطوعين والذين يقومون بجهد كبير خاصة في عملية تجميع وفرز وغسل الملابس لتكون صالحة للاستخدام مرة أخرى وتدخل بهجة العيد على محتاجيها. هذا وستقوم عدد من الجمعيات الأهلية بالفيوم بشراء الهدايا الرمزية والعينية لتوزيعها على الأطفال الأيتام وعلى المرضى بالمستشفيات خلال أيام العيد لإشعارهم ببهجته وأنهم معهم في كافة المناسبات السعيدة. والله الجمعيات الأهلية بتحاول تجمع التبرعات والملابس اللي هي مستعملة أو اللي هي بتتجمع تبرعات من خلال الملابس الجديدة عشان تدخل البهجة على الناس في يوم العيد ده، بحيث إن الناس الأيتام واللي هم مش قادرين، مش عندهمش المقدرة في العيد إن هم يشتروا ملابس جديدة، يحسوا العيد وفرحة العيد مع الناس يعني. فطبعا الجمعيات الاهليه بتسعى في كل جمعيه بتسعى بطريقتها، اللي بيسعى ان هو بيجمع تبرعات عن طريق المال، واللي بيسعى ان هو بيجمع التبرعات دي ملابس مستعمله. المندوبين بقى تلف طبعا بيعملوا بقى دراسات للحاله للناس اللي هي التعبانه اللي مش قادره تشتري، وبعدين بقى سواء بقى بيعملوا معرض يجمعوا فيه الاطفال دي او بيوزعوها على البيوت للاطفال. طب انت شايف ان الموضوع ده طبعا هام بالنسبه للتكافل الاجتماعي؟ اكيد طبعا، لان رساله اي جمعيه اهليه او خيريه هو التكافل، ان احنا بنجمع من الناس اللي هي معاها وندخل الفرحه والبهجه على في العيد على الناس اللي هي ما معهاش، بحيث ان احنا نخلي كل المجتمع ما يبقاش فيه حقد ما بين الطبقات، نخلي الناس يحسوا ببعضها اكتر، ويوم العيد يوم فرحه، فلازم الناس برضه تحس مع بعضها الفرحه دي. هي المفترض ان الجمعيات الاهليه بتستعد لاستقبال العيد بتجميع الملابس، بتجميع الاموال، بتقوم بجمعها من الاغنياء لتوزيعها على الفقراء والمساكين، وبتقدم البهجه والبسمه للفقراء والايتام وللتوسعه للمسلمين الفقراء في يوم العيد. انت شايف ان ده هام طبعا للتكافل الاجتماعي؟ ده شيء طبيعي، ده شيء يدل على التكافل الاجتماعي ويدل على روح التعاون والوحده بين المسلمين في يوم العيد وفي غير العيد ايضا، ومن خلال الخدمات اللي بتقوم بها الجمعيات الاهليه. طبعا انت شايف ده دور مهم للجمعيات الاهليه في هذا؟ ده دور مهم، وده دور المفروض تقوم به الجمعيات الاهليه، سواء من لجنه الزكاه او كفاله اليتيم او اي جمعيه من الجمعيات، سواء ده المفترض ان هم شغلهم الشاغل ان هم جمع الاموال وجمع الملابس وتوزيعها والتوسيع على الفقراء والمساكين والايتام في يوم العيد. البدر كطلعته